السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاد الفيديو يمكن غنتخاصمو مع شي ناس، ولكن جابتها ظروف، عندنا ما نديرو. الله وعسى توصل الرسالة ديالنا توصل. حنا غنتذكرو اليوم، ما غنذكرو لا على الجزائر ولا على الحكومة ولا نذكرو مع هاد الناس المثقفين، الله يهديهم. ناس مثقفين دابا هادو مثقفين وصلوا لواحد المستوى ضعيف جدا. هذا الرمضاني مع المهداوي، شي وحدين اخرين، داك سعيد ابرنوس حتى هو مدابز مع داك اليماني. واش هاد المصيبة كحلة؟ وهداك اليماني شكون هو اللي شكون هذاك اليماني؟ يلا حنا غنتسناو واحد اليماني يجي من اليمن يجي يدافع على المغرب. المغرب عنده رجالاته، عنده سديتوه رديتوه، ما فهمتوش واحد القضية، ما فهمتوهاش. مثقفين قالك شي تتعاطى مع شي وشي تيتسب شي وشي غادي رمضاني. صاحبي هذا السي رمضاني الله يعطينا ببركتك، الله يعطينا ببركتك. وانت جلستي مع المهداوي في قهوة وتذكرتوا بشي مذاكرة اللي هي مستورة بيناتكم، وتجي تقول لها شوف راه غنجبد لك هذاك الشيء اللي قلتي لي في القهوة. واش هاد المستوى؟ شاد المستوى؟ قال لك السي رمضان، يعني نعاود لك واحد النكتة ولا قصة ولا حسبها كيف بغيتي. هادو واحد جوج عيالات صحابات مزيان، نط وحده فيهم ولدت شي وليد expert، قتلاتو، خرجاتو من كرشه وهي تقتلو من عنقو. مشات عند ديك صاحبتها قالت لها راه هدرت وهدرت وهدرت. قالت لها اش درتي ويلي اش درتي هكا، لا ما كنتيش ديري هكا، يلا نمشيو. مشاو بجوجات دفنوه تحت واحد الكرمة، بجوجات حفروا حفره دفنوا هذاك التربية دفنوها. مشات على 20 عام. واحد النهار تخاصموا بجوجات وخرجوا للحومه، تعرف الاحياء الشعبية، الدايرة الفاعلة الطاركه، جبدات لها القديم والجديد. وهي تقول لها هذيك الاخرى مولات العقل اللي دافنه اللي ولدت، قالت لها اللي فيا قولي واللي فيك نقولو، واللي تحت الكرمة خليه الا تجبديه، الا جبدتيه غنمشيو لحد بجوجات وهي ديالكم نتوما. ذكرتو نتوما اصدقاء، نتوما الناس مثقفين بوزنيقه ولا فين جلستو وجلستو، لا غنجبد لك داكشي اللي قلتي لي. ماشي المستوى هذا، شنو المستوى هذا؟ اش هذا؟ خليتو حنا اللي اميين اش غنقولو؟ حنا سيدي اميين، اش غنقولو؟ تعاطاو داكشي ديال الحمامات، راكم دون المستوى اخي. خليتو الاعداء ديال البلاد تيضحكوا علينا. خليو هاد البلاد اصاحبي، واش ما بقاتش فيكم هاد الملك هذا؟ ما بقاتش فيكم سيدنا، ما بقاتش فيكم، غادي بالبلاد بوحدو. ما كاين لا كاين شي حكومة عندك، كاينه شي حكومة عندكم، شي حكومة عجبكم نتوما هاد الوضعية اللي حنا فيها؟ بطاطا 240، مطيشه 10 دراهم، الدنجال 9 دراهم. شنو هضروا على الله وعسى يطير ربي علينا ويديه في هاد النهار هذا. قهرونا. وقلت تعاطى، يا انت داير، انت فاعل، انت طارك، انت كذا، انت ماشي صحافي، انت صحافي. اش هاد المستوى؟ شدوا هذاك اليمني، ما عرفنا كاع في راس هذاك خينا هذاك، والله اقسم بالله. ها هو جاب واحد الوفد ديال البشر، جابهم جداهم حتى السمار. ما والله ولي تنشكو في كل شيء دابا. بالنسبة للسي المهداوي، تا انت السي المهداوي وصلت لواحد، وصلت تدخل وسط العيالات، جايب هذيك شامة قالت هضره، جايبها الخراطه تقول لك لا خليني نهضر، خليني نهضر، انا مشيت عند الرمضاني وقلت لي. ما لاحظتي واحد القضية السي المهداوي، قالت لك مشيت عند الرمضاني باش ندوز معاه، وقلت لها انا غنمشي عند المهداوي، قالت لك لا. في وسط ورد عاود الفيديو، قالت لك راه قلت لي غادي نمشي عند المهداوي. الاول قالت لك ما قلتليش المهداوي، والثانية قالت لك هي فين قالت لك راه عزيز عليك، راه ماشي هكا تداوى الامور. المتقافين السي منار، منار جمع هادو جمعهم انت بعقلك تبارك الله، استاذ قانوني وسميتو، جمع هاد الجوج دير لهم واحد العشاء، صالحوهم، قادوا الخواطر. اما تخليو هاد الشيء كتميع تميع هاد الشيء عندكم كاع بزاف كاع، الظلم هذا والله الا ظلم بالله. ما واحد خينا في هولندا ذاك مول الكامي ولا انا تابع ذاك ال bateau، انا شادو في الانترنت، انا تابعه، وانت ما كنت اكثر. لا حول ولا قوة الا بالله. صحاب اليوتيوب شي واحد تيدير لك واحد العنوان، تيدير لك عنوان صاحب الجلاله التعديل الحكومي، كان تيتصور معاك انت، يجي لك العنوان ويبدا يكذبوا علينا، وحنا نمشيو تنطيحوا على جنابرنا، تنقلبوا على التعديل الحكومي، تنقلبوا ما تلقاو، ما تيهضروش كاع في هادشي، ولا يدير لك شي واحد شي حاجة. المهم العنوان ماشي هو الفيديو. وقلت لك ابارطاجي تيسيني لي، تيسيني وليك شكون داها فيك، شكون اللي داها فيكم؟ قلتي بارطاجي سينيالي، تيسيني هاد القناة راه متبوعه وهادي، وراه تنقول لكم. شوف والله الا تميع عندكم هادشي بالله، والله العظيم بالله. تنجلس مع شي متقاعدين، شي شراب بحالي، تنجلسو وتبقى شادنا هاد فيسبوك وهاد اليوتيوب، كيقول لي دخناك والله تتصدع راسك، وراجل كبير وجالس يقلب على الحيوانات ويقلب على ولا دوك les jouets، هذاك ال flipper ولا الرامي تيلعب في الرامي في التليفون. والله ما سايق لكم خبر، والله العظيم بالله العظيم الا تميعتو. عيب هادشي، عيب هادشي. بقات فينا هاد السوسه ديال هاد السياسة ديال الويل، طلينا ندمنا تطلينا كاع تعرفنا. تصحابوني السياسة، كنت في المكتب السياسي راك والو، كنت غا شناق في الانتخابات، مسؤول في الانتخابات تنطلعو في البرنامج. انما عمرت شي واحد عاود معايا نوقفوا معاه ينجح ويوصل وقبض البرنامج، ما وفاش معنا الكلام، انتقام في المنضه الثانية. اقسموا بالله العظيم بالله، وهذا التاريخ تيشهد، وعندي ما يتقال. طل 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 طلة ديال العادة، وكل واحد تنعرفوا على حقيقته بالسميه بالكنية بالفضيح اللي داروا كلهم في الانتخابات، كل شيء عارفه. وانما كما كنت نقول لهم في هاد الانتخابات اللي فاتت، كان غادي. اخنوش هو والبحراوي في دوار الدوم اللي هو حي ابي القراق، وغاديين وانا غادي بال live تنقول لهم حذاري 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 حذاري. البحراوي هو داز المدينه، ما فوات مع الكلام ما فوات الكلام معاه في العموديه، ومشى بحالو، مشى لكندا بحالو، وخلى لينا ولدو في البرنامج. يلا ها هو ولدو في البرنامج، نتحداه شي نهار واش حط سؤال. ولدو باقي الدري صغير ظريف مسكين، الا هضرتي معاه تيتزنك، هادو تيحماروا لي، باقي دري صغير ما عرف شي. هو زرع ليك ولدو تما، بقى تم دابا. الا ما تلاقى مع الشعب ديال بصح ما وتهضروا في هذا الشيء المثقفين، وتهضروا تفيقوا هذا الشعب اللي ما تيشوفش هو قدامه. راه بكل صراحه راه كاينه ناس اقسم بالله العظيم بالله، شتي ديك العيالات اللي جوزوا ذاك النهار، قال لي شكون رئيس الحكومه؟ قال لي شي واحد خنتنوش ولا مرا مسكينه ما عارفه لا رئيس حكومه شكون ولا شكون وزير الداخليه ولا شكون والو. واه عجبكم دابا نتوما هكا هاد الوضع هكا، شتو هذاك مخزني شاد الراجل بشلاغمو بوليداتو مسكين وقال تيصرفق فيه. شو على مستوى وصلنا. ومسكين هكاك وما بغاش يمد يدو عليه، وتلقاه اقسم بالله العظيم ملي جات عنده ديك المراه الكبيره تقول تطلب فيه وقال لها سيري بحالك امي، سيري امي ما بعدي منك. عرفتي باينه شي مجوسي ما عندش مو الاصل، هذاك المخزن ما عندوش الاصل، والله ما عنده الاصل، هذاك ما يحتمش من الناس كبر منه. ولكن تلقى هذاك بيع شي عجل باش تدخل المخازنيه، اقسم بالله العظيم بالله. ولا ما خداوش فيه الناس المسؤولين ديال القوات المساعده، ما خداوش فيه شي اجراء في هذاك الحين، راه ذنوب هذاك الراجل عليكم، واقسم بالله العظيم تيقتل ليه الدم في وجهه هكاك. وهادشي ما تهضروش فيه نتوما المثقفين، قال لك هادشي تيتعاطاو علينا هنايا. هادشي المهداوي تحترموك وهادي ومتبعينك وهادي، وراك بديتي تطلاشي. راه كاع ما بغيت تفهم واحد القضيه، انا فهمت حاجه وحده يمكن ما نعرف، ربما نكون غلط. هذا شي piège تيقلبوا يلوحوك فيه. هذيك خطره صيفطوك بالدبابه، دابا غيصيفطوك بال F-16. قسمت لك بالله هذا انا بان ليا هذا ماشي هو هذاك، امور ماشي هي هذيك. والبارح تتناض فيك تتقول لك اسيدي خلينا نهضر، خلينا نهضر. سيدي ياك عندك اختي قانا، حبسي معايا هنا، والله تندير انا بالله، حبسي معايا هنا، تبقاي تنقزي عليا انا، حبسي هنا سيري قانتك الله يرحم باك وقولي اللي بغيتي. تضحك مع عباد الله وتضحك مع الدوله وتيختموها بحاجه وحده، صاحب الجلاله انا وطني. عرفتي وطني هذا وتجبدوا الناس الوطنيين ديال بصح، تجبدوا المنصوري وتجبدوا اخ الحموشي وتجبدوا جبدي صحاب البام اللي كنتي معاهم، عندك ما يتقال في هادو. داك المنصوري هذا الرجل ما تينعش، عايش غير في السما. شنو بداو تجبدوا في رجالات ديال الدوله، هذوك هما راه هذوك هما اللي شادين المغرب. راه الحموشي والمنصوري ووزير، فكرت واحد خينا قال لي انا ما تنطيقش وزير الخارجيه، داك الشيء اللي قالوا لي في حزب الله. هو اللي صحيح. شوف صح، هذاك خينا ما هذاك حمادي ولا حماد، ما عرفت الله، حمادي ولا حمادة ولا بابا حمادة، ولا هذاك اللي قال لك ديال فلسطين وفلسطينيين. والسي الشريف راه المكتب السياسي ديالهم اللي هو المنظمة التحرير كلها مجنسة، هذيك إسرائيلية كلها، كلهم عندهم des passeports ديال بحال داك خينا اللي كان جا للجزائر، داك وزير الشبيبة والرياضة ولا ما عرفتش شي، جا قال لهم الصحراء الغربية، الصحراء وتعطاهم حق. عجبك هذا؟ ومع ذلك ما بغيناش هاد المدنيين مساكن هادشي اللي وقع لهم، الله يرحم اللي مات. ولا احنا وصلنا ل 11,000 ولا ديال الموتى، الظلم هذا. ولكن المسؤولين راهم في المكيف في قطر وجالسين في ال télécommande وجالسين، والشعب تيقول في العصا. فهمتي؟ نرجعو لسيدي هذاك سي عزيز الغالي، ولا عزيز الغالي هذاك سيدي طعن في كاع فلادجيت المخابرات الخارجية، طعن فيها. قال لك سيدي حزب الله لا ما عنده علاقة، ما تعرفش بوليزاريو، تعرفهمش. المغرب كذابه، الجزائر تعطي السلاح لحماس زعما. شوف هذا قال لك عندي الخبار، وملي قال لي المهداوي قال لي ما عطيتش، قال لي عندك الفيديو عندك الدليل، وانت عندك الدليل، ماك ما تحط لنا الدليل نتاعك على درجه تقول نوطي فينا الريلات سي غالي الله يجزيك بخير. ما عرفناكم اخويا واش معانا ولا ضدنا، ولا ما عرفناكم اخويا، وليت تنشكو في هذا الشيء ديالكم اخي، اقسم بالله العظيم بالله والله الا وليت تنشكو فيكم اصاحبي. ما عرفناكم اصاحبي، ما عرفنا، ما بقيتش نفهموا. هذيك جبدات هذيك الاخرى عقلت على سمياتهم يا خو، بدات يدخلنا الزهايمر. قالت لها تمشي حتى لاسرائيل وراه غادي الناس بالسيفيات ديالهم، راه غادي شوف الرعب كي داير يا اخي. تمشي لاسرائيل، قال لها السيدة راه مجوجه راجلها بوزارة الداخلية وعندها خوها في القصر وعندها كدو، ما تكونش على الحائط. شو الحرب ديال هاد، شو على مستوى على حرب كي داير، وخصهم يعيشوا هادشي ويعيشوا معاهم المغرب كله، والاعداء كيضحكوا علينا. سي عزيز غالي انت نوضتي فينا الريله هذيك في ذاك الوقت فاش قلتي لنا الدم ديال متلوث ديال في السيدة خرج وتعطى لواحد المراة وتعطى لواحد المراة، وعلم الله فين وصل هذاك الشيء، فين هو ذاك الموضوع؟ ما بقيتش كاع تجبدوه اخاي. ايوا فين هذا؟ غتنوضوا الفتنة في البلاد صافي. هذا هو المهم عندكم. وقلنا تبعناك حتى حنايا، وقلنا نطعنوا في هذاك مدير الديوان ديال وزير الصحة، وقلنا نطبلوا وراك. نهار عيطوا لك الفرقة الوطنية متبعين مدراق واش خرج واش شدوه واش خرج واش شدوه، نهار كله حنا تا خرجتي درتي هذاك l'interview قدام الفرقة الوطنية. هاد المصيبة درتو لينا صاحبي، حشومه عليكم. وعندكم ما يتقال اخاي، عندكم فين تخدموا، خدموها مع الشعب مع الدراوش، خدموها في هذا. انا والله الا وليت خايف على الصندوق ديال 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 الحوج، والله الا خايف عليه بالله يوقع لي كيما داكشي القديم. والله. الصندوق القروي فين ها هو؟ بان في الزنزال، بان الصندوق القروي، بانوا الفلوس فين تحطوا في هاد الزنزال ديال الحوز. وانا خايف على هاد الصندوق هذا والله. انت شفتو داك السيد اللي خرج قال لي ما بغاوش يعطيوني انا، قال لك لا عندك جلابه، لا انت محسن، انت باين عندك وعندك موطور. شلح مسكين ما تيهضر نص شلحه ونص عربيه. تقوا الله، خليو هاد البلاد، خليو الله. تندعو معاك سيدنا إنما حل علينا هاد الحكومة وحل هاد البرلمان. منا ياك نهار 8 شهور وحنا بلا حكومة بلا والو في عهد بن كيران، ما عندناش وقع لينا. مشيتي للسبيطار تلقاها خدام، مشيتي لدار الضريبة تلقاها خدامه، مشيتي للحبس محلول، المحكمة كاين، كلشي كاين، البوليس كاينين. شنو كاع الا بقينا حنا واحد عامين؟ وفروا هاد الفلوس ديال هاد. وغدا ان شاء الله الرحمن الرحيم غندير لكم واحد الفيديو ديال الفساد، كيفاش يتعطى الفساد، فساد كيفاش يتورث. وغدا ان شاء الله الرحمن الرحيم انا ما نقول لكم تبارطاجيو، انا ما عرفتش كاع نقولها. انا بغيت هاد الفيديو، بغيت يوصل لهاد المثقفين، هاد المثقفين. ما كاين لا ثقافة لا الزفت لا نبك. والله العظيم جلسوا تتعاطاو نتاع ماشي صحافي نتاع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.